بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. جاءت هذه الآيات في هذا الفاصل من سورة يونس عليه السلام. وهذا الفاصل قد ذكرنا في الحلقة الماضية أن الله تبارك وتعالى فيه أعطى الأدلة والبراهين على هذا الحق الذي يدعو الله تبارك وتعالى العباد إليه، من أنه الرب الإله الذي لا إله إلا هو الحق، وأنه يدعو عباده إلى عبادته وحده لا شريك له، وأنه رتب على ذلك الفوز والنجاة للطائعين والخسار والدمار للمعاندين الكافرين. يضرب الله تبارك وتعالى الأمثال، يسوق البراهين والأدلة، ثم يكون هناك الالتفات إلى حال الكفار أمام هذه البراهين والأدلة. ثم يبين الله تبارك وتعالى طبيعة هذا الإنسان الكافر، أخلاق هذا الإنسان الكافر أمام الحسنة والسيئة التي يسوقها الله تبارك وتعالى له في هذه الدنيا، وأن هذه حاله: ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. هذه حالة هذا الإنسان الكافر مع نعم الله تبارك وتعالى. إذا أذاقه الله تبارك وتعالى منه رحمة، سعة في الرزق، صحة في البدن، أمن، طمأنينة من هذه النعم التي ينعم الله تبارك وتعالى بها على عباده. ثم إذا نزع الله تبارك وتعالى منه نعمة من هذه النعم، قال جل وعلا: إنه ليئوس كفور. يئوس قانط من أن يتحول هذا الذي فيه إلى غيره، يئوس من رحمة الله تبارك وتعالى، وذلك أنه مقطوع مبتوت عن ربه سبحانه وتعالى، لا يظن أن هذه النعمة التي كانت عنده إنما هي من الله، وأن الله تبارك وتعالى عندما سلب منه هذه النعمة وأخذ منه هذه النعمة إنما الأمر ابتلاء واختبار. لا، هو لا ينظر الأمر أنه ابتلاء واختبار، وإنما هو صنيع الأيام معه. فهو عند المصيبة التي تأتيه بعد النعمة يئوس، كفور بربه سبحانه وتعالى، جحود للنعم السابقة، بل قد ينسب ما جاءه من شر إلى الرب تبارك وتعالى، وينسى أن الله تبارك وتعالى هو الذي ساق له الخير قبله. والعكس: ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. إذا غير الله تبارك وتعالى ما بهذا الإنسان من هذه السيئة وأنعم عليه، فإنه لا ينسب ذلك إلى ربه وإلهه وخالقه سبحانه وتعالى، وإنما يظن أنه فعل الأيام، وأن هكذا جرت الأيام، وأنه قد أصبح من ذوي الحظوظ صاحب حظ عظيم، وأن الحظ قد جاءه، والريح التي ولت عنه قد جاءت الآن.
ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني. انتهت السيئات عني خلاص، وأصبحت أنا في مرحلة جديدة. إنه لفرح بما جاءه من النعمة، فخور بنفسه، وأن هذا الذي أتاه إنما هو عن استحقاق وجدارة وحظ، ولم ينسب شيئا من ذلك إلى الله سبحانه وتعالى. والحال أن النعماء منه سبحانه وتعالى والضراء منه سبحانه وتعالى، يبتلي عباده بالسراء والضراء سبحانه وتعالى. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة، فالله هو الذي يسوق الرحمة سبحانه وتعالى، وهو الذي يذيقها عبده جل وعلا. ثم نزعناها منه، الذي ينزع هو الله تبارك وتعالى، إنه ليئوس كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. إنه يفسر كل هذه المقادير التي تجري عليه، وهي مقادير الله تبارك وتعالى بالخير والشر، يفسرها بعيدا عن فعل الله تبارك وتعالى وعن إرادة الرب جل وعلا. قال جل وعلا: إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر عظيم. هذا أهل الإيمان، صبروا في حال المحنة، لأنهم يعلمون بأن الله تبارك وتعالى هو الذي ابتلاهم بذلك، وأن النعمة التي كانت بهم ثم نزعها الله تبارك وتعالى عنهم ابتلاء منه سبحانه وتعالى، إنما هو ابتلاء لعباده جل وعلا، كما قال جل وعلا: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات بشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. نحن لله، ملكه وعبيده، وما يجري علينا من المقادير كلها خيرها وشرها إنما هي مقادير الرب تبارك وتعالى، وهي إرادته. والله تبارك وتعالى يريد لعبده المؤمن الخير، فإن أصابه خير هذا من الله وشكر، وإن أصابه شر علم أنه من الله تبارك وتعالى وصبر. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات، إيمانهم بالله تبارك وتعالى يجعلهم مداومين على عمل الصالحات. الصالحات جمع صالحة، والصالحة هي كل عمل طيب مشروع يأجر الله تبارك وتعالى يعني فاعله عليه، كل هذا يدخل في الصالحات. فكل ما أمر الله تبارك وتعالى به من أعمال القلوب وأعمال الجوارح كلها من الصالحات. الإيمان بالله تبارك وتعالى، الصلاة والصيام، كل شعب الإيمان التي يقول النبي فيها صلوات الله والسلام عليه: الإيمان 60 شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. هذه كلها الصالحات. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة بذنوبهم، ستر، تغطية، محو لهذه الذنوب التي سبقت منها. والذنب هو كل معصية الله تبارك وتعالى ذنب. وأجر كبير على الصبر وعلى الرضا وعلى عمل الصالحات، لهم أجر كبير عند الله، وهو كبير، وذلك أنه الخلود في دار النعيم. ثم وجه الله تبارك وتعالى بعد ذلك الخطاب إلى رسوله صلوات الله والسلام عليه، مع اقتران هذا الخطاب بشبهتين كبيرتين من شبه الكفار نحو شخص النبي صلوات الله والسلام عليه، والطعن في رسالته، وأنه لو كان رسول الله حقا لما كان حاله في الدنيا على هذا النحو. قال جل وعلا: فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك، إنما أنت نذير والله على كل شيء قدير. فلعلك، الخطاب للنبي صلوات الله عليه وسلم، تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك. وهذا عتاب وتصوير من الله تبارك وتعالى لحال النبي عند هاتين الشبهتين العظيمتين التي يلقيهم عليهم الكفار، وهو أن يقول الكفار: لولا أنزل عليه كنز. لولا هلا، إذا كان رسول الله حقا رسول من في السماء والذي بيده هذا الملك كله وله هذا الملك كله، فلما لا يحمي رسوله من الصفق في الأسواق ومن ممارسة العمل ومقاساة طلب الرزق؟
كبقية الناس، لما لا يغنيه ويجعل له كنز، يعطيه كنز ينفق منه على نفسه وعلى دعوته وعلى قيامه يعني بهذا الأمر. لولا أنزل عليه كنز أي من الله تبارك وتعالى ليغنيه، كما قالوا قالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. فكيف يكون مثلنا يمارس الحياة ويعانيها ويقاسي يعني آلام العيش وشقاءه كما نقاسي نحن؟ ينبغي أن يغنيه الرب الذي أرسله عن هذا الأمر. أو جاء معه ملك من السماء يقف معه ويؤيده ويقول هذا الملك إن هذا رسول الله وأن الله تبارك وتعالى هو الذي اختاره، فيكون هذا تأييد لهذا الرسول وتصديق له. هذا مما يعني اقترحه الكفار على يعني النبي صلى الله عليه وسلم. إن كان رسول الله حقا فلما لا يغنيه ولما لا يؤيده بهذا التأييد؟ فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك. قال جل وعلا إنما أنت نذير. حصر الله تبارك وتعالى مهمة هذا الرسول، قال له إنما أنت نذير بالحصر، أنت أرسلت من قبلنا، أرسل الله تبارك وتعالى من قبله لينذر الناس عقوبة الله تبارك وتعالى. والله على كل شيء وكيل. الله سبحانه وتعالى هو المتوكل بكل شيء. فهداية هؤلاء الناس وإضلالهم كلها بيد الله، لا يملك النبي صلى الله عليه وسلم. والنبي كان يضيق صدره يريد آية من الله تبارك وتعالى، آية قاهرة تجعل هؤلاء الناس يؤمنون، كما قال الله تبارك وتعالى لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. وكان النبي يشفق من يعني كفر الناس إشفاقا عظيما جدا، ويخاف عليهم ويكاد يقتل نفسه حزنا وأسفا على بعدهم عن هذا الدين. فالله تبارك وتعالى أخبره لا، أن هذا الأمر إليه، فالأمر كله إليه سبحانه وتعالى وبيده سبحانه وتعالى، وأن مهمته فقط هو إنذار يعني الناس وتخويفهم عذاب الله تبارك وتعالى، وليس له أن ليس من شأنه أن يعني يقهر الناس قهرا، لم يقهرهم قهرا على أن يدخلوا في هذا الدين، وطلب آية من الآيات القاهرة ليدخلوا بها في الإسلام. هذا يعني أمره إلى الله تبارك وتعالى، وأن هذا الأمر إلى الله تبارك وتعالى، وأن ما أنزله الله تبارك وتعالى وما أرسل به رسله وما أيده بهذه الآيات لا شك أنها آيات عظيمة، وهي كافية لكل من طلب الهداية، فهذا قد وصلت وقد علمها. وأما الجاحد لها لا تنفعه أي آية مهما كانت. وذلك أن الآيات إلى الله تبارك وتعالى، وهو أعلم سبحانه وتعالى بحقيقة عباده، كما قال تبارك وتعالى ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله لكن أكثرهم يجهلون. فالأمر كله مرجعه إلى مشيئة الرب تبارك وتعالى. إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. هو المتوكل بكل شيء، بمعنى أن كل الأمور كل الخلق إنما الله تبارك وتعالى هو المتصرف فيهم وهو القائم بهم، فهو الموكل بهم سبحانه وتعالى، ولم يوكل الله تبارك وتعالى أحدا غيره بخلقه وعباده سبحانه وتعالى، كما قال رسوله وما أرسلناك عليهم وكيلا. ثم لفتهم الله تبارك وتعالى إلى الدليل الواضح البين الذي والمعجزة التي أعجزتهم، والتي هي في مكنتهم أن يتلمسوها وأن يعلموها حق العلم. قال جل وعلا أم يقولون افتراه، يعني يقول هؤلاء الكفار أن النبي افترى هذا القرآن وأتى به من عند نفسه، قل فأتوا ب10 سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
هذه آية النبي صلى الله عليه وسلم. كان الله يقول هذه آيتك أيها النبي. وهؤلاء الكفار الذين يقترحون هذه الآيات لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك، هذه آية النبي صلى الله عليه وسلم. أم يقولون افترى هذا القرآن، بمعنى الافتراء هو الاختلاق والكذب. قل فأتوا ب10 سور مثله مفتريات. لم يكلفهم الله تبارك وتعالى بأن يأتوا بسور مثل هذا القرآن معنى ومبنى، بل في الصياغة فقط، والمعاني فلتكن مفتراه من عندهم، فليكذبوا من القصص ومن الحكايات ومن المعاني ما يشاءون، لكن فليأتوا بأسلوب وسور في الفصاحة، في البلاغة، في البيان تعدل هذا القرآن. وهم أساطين هذا الفن وعلماؤه، فالكلام قد كان صناعة العرب، صناعتهم الكلام، وكانوا يقيمون له الأسواق والمساجلات وحلقات النقد لأشعر شاعر وأحسن قصيدة وأفضل بيت، ويصدر الناس بعد المناقشات الطويلة على أن شاعر هذا الموسم هو فلان، وأن أفضل قصيدة ألقيت في هذا الحشد هي قصيدة فلان، وأن أفضل بيت من الشعر هو فلان، ويميزون بين الكلام، بين صحيحه وسقيمه وعاليه وسافله. فهم نقاد هذا الأمر، فليأتوا بكلام يكون يحكم عليه بأنه في مستوى هذا كلام الرب تبارك وتعالى. قل فأتوا ب10 سور مثله مفتريات، والحال أن النبي بشر مثلكم وأنتم مثله، فإذا كان هو بشر أتى بهذا الكلام، وهاتوا كلام مثل هذا، عند ذلك تدحض حجته. وأخبرهم الله تبارك وتعالى أن لهم أن يستعينوا يعني في أمر تأليف كلام كالقرآن بمن استطاع من الإنس والجن، شياطين الشعر وغيرهم، فليستعينوا بما يشاءون وليعلموا أنهم لن يصنعوا شيئا من هذا. قال جل وعلا فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله. فإن لم يستجيبوا لكم يعني أيها المؤمنون، إذا لم يستجب هؤلاء الكفار لكم فاعلموا، يعلم الجميع أنما أنزل يعني هذا القرآن بعلم الله، بعلم الله، كل معاني هذه من علم الله تبارك وتعالى. فالله هو الذي قاله سبحانه وتعالى، وهذا كلامه سبحانه وتعالى نازل بعلمه، فكل أخباره من الله تبارك وتعالى وهي صدق، وكل أحكامه من الله تبارك وتعالى وهي عدل، وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. وكذلك نزوله نازل بعلم الله تبارك وتعالى. ما أنزل على النبي أتاه ملك من عند نفسه وأنزله على النبي، أو جيء به هنا، أو أن شيطان هنا، أو سرقه من هنا، لا، وإنما نزوله آية بعلم الله تبارك وتعالى. جبريل يأخذ الآيات، يسمع الآيات من الرب تبارك وتعالى وينزلها على قلب النبي صلوات الله وسلامه عليه. نزل به الروح الأمين على قلبك، فكان جبريل يقرأ القرآن ويصل إلى من سمع النبي إلى قلبه صلى الله عليه وسلم فيحفظه، لا يقرأه في ورقة أو في رقعة ثم يحفظه بعد ذلك، لا، بل من السماع إلى قلب النبي صلى الله عليه وسلم. إن علينا جمعه أي في صدرك، وقرآنه أي على لسان، فإذا قرأناه أي الملك فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. فاعلموا أنما أنزل بعلم الله، نزول هذا القرآن بعلم الله، وهو نازل بعلمه سبحانه وتعالى، أي أن محتوى هذا القرآن وموضوعه هو من علم الله تبارك وتعالى، وأن لا إله إلا هو. الحقيقة الكبرى، لا إله في الوجود إلا الله، إله يستحق أن يكون إلها، يعبد، يدعى، يستجاب لأمره، وأنه لا يشاركه في هذه الألوهية أحد قط على الحقيقة، لكن على الكذب والمين
البشر قد كل منهم اتخذ له إلها مع الله تبارك وتعالى، لكن هل يستحق أن يكون إلها؟ هل تستحق الشمس والقمر والنجوم والكواكب والرسل والأنبياء وما دون ذلك من ما عبده الناس من هذه المخلوقات الكثيرة، الأحجار والأشجار والأوثان والأنهار والفئران والقرود، هذا الذي اتخذ آلهة مع الله ليس شيء من ذلك إله، لا الملك الشريف العالي ولا الرسل ولا الأنبياء ولا الشمس ولا القمر ولا هذه المخلوقات الدنيا، كل هذا كل من ادعيت له الإله غير الله تبارك وتعالى فهذه دعوة كاذب، دعوة كذب، لا إله إلا الله، ما في إله يستحق أن يؤله وأن يعبد إلا الله تبارك وتعالى للعالمين، فهو رب العالمين خالقهم جميعا سبحانه وتعالى، والمتوكل بهم والمنفذ لأمورهم، كل أمورهم إنما هي بيده سبحانه وتعالى، إحياء، إماتة، رزقا، هداية، إضلالا، إسعادا، إشقاء، بكاء، ضحكا، وأنه هو أضحك وأبكى، وأنه هو أمات وأحيا، وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غش، كل هذا فعل الله، فبأي آلاء ربك تتمارى؟ كل هذا فعله سبحانه وتعالى، وهذه آلاؤه وهذه نعمه على خلقه سبحانه وتعالى، ولا يفعل ذلك في الوجود كله إلا هو. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله، أي كل من زعمتم له الألوهية، لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض، وما لهم فيهما من شرك، وما له منهم من ظهير، ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. فهؤلاء جميعا، كل هؤلاء الذين ادعوا لهم الألوهية من دون الله لا يوجد إله مع الله تبارك وتعالى، فالحقيقة هو أنه لا إله إلا الله. إيش يبقى؟ فهل أنتم مسلمون؟ هذا الرسول دليله قائم، القرآن المعجز الذي تحداكم به، وأن لا إله إلا الله في هذا الكون. ماذا بقي؟ فهل أنتم مسلمون منقادون مذعدون مستسلمون لأمر الله تبارك وتعالى، سامعون لهذا الأمر ومستجيبون له؟ هذا معنى الإسلام. الإسلام سمع وطاعة، إذعان، استسلام لأمر الله تبارك وتعالى. فهل أنتم مسلمون بعد ذلك؟ ثم بعد، طبعا هذا السؤال يراد به يعني أن يعني الدعاء التقرير، فإذا قالوا نعم والله آمنا وأسلمنا هذا حق، خلاص دخلوا في الإسلام. إذا بعد ذلك أصروا واستكبروا يصير أقيمت عليهم الحجة. ما أعظم ما يصرف الناس عن هذا الحق الواضح البين، ما في لبس لكل من أراد الحق. أعظم ما يصرف الناس عن هذا الحق الواضح البين هو ركونهم إلى هذه الدنيا، إيمانهم بهذه الحياة، جعلهم كل همهم ومنتهى آمالهم في هذه الدنيا. فانظر كيف يعني بين الله تبارك وتعالى لهم هذا الأمر وما يترتب عليه. قال من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون، لكن أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها، وهذا هو مراد الكافر، يريد بحياته هذه الحياة الدنيا، فهي أمله، نهاية ما يطمع أن يعيش في هذه الدنيا، ويسعى لأن يعيش الحياة التي يتخيلها أنها حياة سعيدة، فيركض وراء أسباب التي يظنها أسباب للسعادة من المال ومن حصول
يعني الشهوات والملذات فهذا سعيه لهذا الأمر، وهي نهاية الأمر، ما يفكر في شيء بعد ذلك، أن ثمة حياة أخرى، ثمة قيامة، ثمة محاسبة على العمل، لا. فهذه كل آماله هنا. وعامة الذين انحرفوا عن طريق الرب تبارك وتعالى كانت هذا هو يعني سبب انحرافهم. فكفار العرب المشركين مع إيمانهم بالله تبارك وتعالى الخالق الذي يملك هذا الوجود، إلا أنهم اعتقدوا بأن بس فقط إنما هي حياة الدنيا، ما في بعث، وأن عبادتهم للرب تبارك وتعالى من صلاة ومن حج ومن نسك ومن غير ذلك إنما هي ليرزقهم وليعيشوا الحياة الطيبة التي يظنونها طيبة وسعيدة في هذه الدنيا. وكذلك كل الذين أنكروا الرب تبارك وتعالى وتركوا الرسالات كان همهم أن يعيشوا في هذه الدنيا ويعملوا لها ولا شيء وراء ذلك. فهؤلاء يقول الله عز وجل فيهم من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها قال نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. توفية يعني إعطاء هذا الشيء وافي، سنعطيهم حظهم ونصيبهم من عملهم في هذه الدنيا وافيا غير منقوص، نتيجة أعمالهم الدنيوية التي سعوا فيها يأخذوها بالحرث والزرع والكد وغير ذلك بيجدها. فالكافر يحرث ويحصد ويكد ويتعب ويشقى ويجد، لكنه لن يأخذ إلا ما كتبه الله تبارك وتعالى له. فلن ينال على شيء لم يكتبه الله تبارك وتعالى ولم يحسبه من الأزل، فإن هذه تقسيم هذه الأرزاق بداية من الله تبارك وتعالى، كما قال جل وعلا من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. فهذا الله أخبر بأنه يوفي لهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون، حيأخذ يعني ثمرة عمله وكده وكدحه الذي فعله في هذه الدنيا. لكن أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار، هذا في الآخرة ليس له عند الله تبارك وتعالى إلا النار، وذلك أنه بوقف نفسه على هذه الدنيا أولا كفر بالله تبارك وتعالى، جاحد به، لم يعلم أن هذه الدنيا لله تبارك وتعالى كما الآخرة لله، لم يقم بما أمره الله تبارك وتعالى به، فإن الله تبارك وتعالى قد خلقه ليعبده، فجحد هذا كله، انصرف عن ربه وعن إلهه، لم يعرف الغاية والمهمة التي خلقه الله تبارك وتعالى من أجلها، فهذا الجاحد على هذا النحو. والذي يتضمن فعله هذا طبعا اتهام للرب سبحانه وتعالى بأنه خلق هذه الخلق عبث، كأنه خلق السماوات والأرض عبث يلعب فيها الناس ويأكل فيها ويشرب فيها ويترك الأمر الإلهي، وكأن الله تبارك وتعالى خلق خلقه سدى وعبثا، فحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون، فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. قال أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها. الحبط أصله داء يصيب الإبل في أجوافها تنتفخ، يظن الظان عندما يراها منتفخة أنها يعني هذا من السمنة ومن العافية، ولكنها في الحقيقة داء في الجوف، ورم في الجوف، ثم لا يمضي وقت حتى تنهار وتنفق وتموت. وهذا حال يعني الكافر في هذه الدنيا، تنتفخ دنياه وتنتفش وتتزين، ثم بعد مدة وإذا بكل هذا الآمال التي بناها إذا بها تنتهي بموته بفقده حبط ما صنعوا فيها، هلك هذا الذي صنعوه فيها وباطل ما كانوا يعملون. كل الذي يعملوه باطل، لأن كل العمل الذي عملوه لم يستفيدوا منه في نهاية المطاف، وإنما كان وبالا عليهم وخسرا عليهم في الآخرة. عند هذا إن شاء الله نكمل في الحلقة الآتية. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم.